السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم في هذا الفيديو وجدت لكم 5 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 جولف 5 مازوت موديل 2004، الديوانة 2010، الطوموبيل نقية، فيها ال jantes aluminium، الزاج électrique، فيها la clim، فيها poste radio tactile. الثمن ديالها 6,120,000 ريال، كاينه في الرشيدية. اللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 نيسان كاشكاي مازوت موديل 2015 والديوانة 2022، 6 ديال الخيل، ضاربة 159,000 كيلومتر. طوموبيل عامرة، فيها jantes aluminium، زجاج électrique ب4، poste radio tactile، فيها la clim، boîte vitesses manuelle. الثمن ديالها 17,060,000 ريال، كاينه في مدينة تيزنيت. واللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 هونداي ايديس essence موديل 2013، ضاربة 120,000 كيلومتر، 7 ديال الخيل، الضريبة ديالها 350 درهم، كاينة في كرسيف. الثمن ديالها 6,040,000 ريال. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 تيغوان مازوت موديل 2009، كاينة في الصويرة. طوموبيل عامرة، فيها jantes aluminium، زجاج électrique ب4، فيها la clim، فيها poste radio tactile. الثمن ديالها 10,040,000 ريال. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5 فورد فيستا ترند مازوت موديل 2017، ضاربة 108,000 كيلومتر، الصباغة ديالها d'origine، طوموبيل نقية، فيها la clim، زجاج électrique. الثمن ديالها 9,040,000 ريال. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف.